يا الله، السلام عليكم شباب. شباب الموصيني على فناجز، موجود عندي وجبة فناجز احجامهن كلش حلوة. هاي الطيور قدامكم، صحة ونظافة، خير من الله، والطيور امانة الله مال بيت شباب، مو من ذن المستوردات. وياهن بنهن، وياهن هذا بنهن، الطيور صحتهن خير من الله. مكان بغداد الحسينية مال راشدية شباب. الرقم مالتي راح اخليكم اياه بالوصف، اضافة الى الرقم مالتي الروابط مال قنواتي الاولى والثانية والثالثة مال بلابل، مال بيع والشراء، مال شرح الطيور. اللي يحب يشترك بيهن نتشرف به. وهاي الطيور قدامكم شباب. الرقم مالتي نفسه بواتساب، ما عنده رصيد يتصل على الواتساب وبخدمته. هاي اشكال الطيور، بهن 4 فحلة واثنين نثاية وهذا الصغير، 4 فحلة واثنين نثاية وهذا الصغير. تحياتي لكم.